بعد ان استمعنا للقصيده، هسه النوب نسمع ملا الحسين. أنا بس أقصد سؤال الرجال. سؤال الحسين. إيه. القصيدة هاي راح تقراها تحصل بها نقطة لو لا؟ ها؟ يجوز تنقص من عنده. ان شاء الله. معقولة؟ والله ان شاء الله. ترى نزامط بيك ها. يجوز انقص من عنده يلا. اذا ما قرأ. يلا توكل. يلا يلا توكل. يلا. يلا حبيبي. افلح من صلى على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. تحيرني وتذكرني يا جابر لا تناشدني. تحيرني.